بسم الله الرحمن الرحيم. يا جبار يا متكبر يا سين والقرآن الحكيم. يا بديع يا رفيع يا سين والقرآن الحكيم. يا مفيد يا مدبر يا سين والقرآن الحكيم. يا منيع يا سميع يا سين والقرآن الحكيم. يا بعيد يا قريب يا سين والقرآن الحكيم. يا حليم يا كريم يا سين والقرآن الحكيم. يا وكيل يا كفيل يا سين والقرآن الحكيم. يا حكيم يا قديم يا سين والقرآن الحكيم. يا مؤمن يا مهيمن يا سين والقرآن الحكيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين. وإياك نعبد وإياك نستعين. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. يا جبار يا متكبر يا سين والقرآن الحكيم. يا بديع يا رفيع يا سين والقرآن الحكيم. يا مفيد يا مدبر يا سين والقرآن الحكيم. يا منيع يا سميع يا سين والقرآن الحكيم. يا بعيد يا قريب يا سين والقرآن الحكيم. يا حليم يا كريم يا سين والقرآن الحكيم. يا وكيل يا كفيل يا سين والقرآن الحكيم. يا حكيم يا قديم يا سين والقرآن الحكيم. يا مؤمن يا مهيمن يا سين والقرآن الحكيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم. الحمد لله الذي عرفني نفسا ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين. وإياك نعبد وإياك نستعين. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. يا جبار يا متكبر يا سين والقرآن الحكيم. يا بديع يا رفيع يا سين والقرآن الحكيم. يا مفيد يا مدبر يا سين والقرآن الحكيم. يا منيع يا سميع يا سين والقرآن الحكيم. يا بعيد يا قريب يا سين والقرآن الحكيم. يا حليم يا كريم يا سين والقرآن الحكيم. يا وكيل يا كفيل يا سين والقرآن الحكيم. يا حكيم يا قديم يا سين والقرآن الحكيم. يا مؤمن يا مهيمن يا سين والقرآن الحكيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم. الحمد لله الذي عرفني نفسا ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين. وإياك نعبد وإياك نستعين. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة
والنجاة من النار. يا جبار يا متكبر يا سين والقرآن الحكيم. يا بديع يا رفيع يا سين والقرآن الحكيم. يا مفيد يا مدبر يا سين والقرآن الحكيم. يا منيع يا سميع يا سين والقرآن الحكيم. يا بعيد يا قريب يا سين والقرآن الحكيم. يا حليم يا كريم يا سين والقرآن الحكيم. يا وكيل يا كفيل يا سين والقرآن الحكيم. يا حكيم يا قديم يا سين والقرآن الحكيم. يا مؤمن يا مهيمن يا سين والقرآن الحكيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين. وإياك نعبد وإياك نستعين. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. يا جبار يا متكبر يا سين والقرآن الحكيم. يا بديع يا رفيع يا سين والقرآن الحكيم. يا مفيد يا مدبر يا سين والقرآن الحكيم. يا منيع يا سميع يا سين والقرآن الحكيم. يا بعيد يا قريب يا سين والقرآن الحكيم. يا حليم يا كريم يا سين والقرآن الحكيم. يا وكيل يا كفيل يا سين والقرآن الحكيم. يا حكيم يا قديم يا سين والقرآن الحكيم. يا مؤمن يا مهيمن يا سين والقرآن الحكيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم. ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم الحمد لله الذي عرفني نفسا ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا جبار يا متكبر يا سين والقرآن الحكيم يا بديع يا رفيع يا سين والقرآن الحكيم يا مفيد يا مدبر يا سين والقرآن الحكيم يا منيع يا سميع يا سين والقرآن الحكيم يا بعيد يا قريب يا سين والقرآن الحكيم يا حليم يا كريم يا سين والقرآن الحكيم يا وكيل يا كفيل يا سين والقرآن الحكيم يا حكيم يا قديم يا سين والقرآن الحكيم يا مؤمن يا مهيمن يا سين والقرآن الحكيم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم ولا إله إلا الله وحده لا شريك له الحليم الكريم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم الحمد لله الذي عرفني نفسا ولم يتركني عميان الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس يا رازق المقلين ويا راحم المساكين ويا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين ويا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة
الجنة والنجاة من النار.